هنعمل ايه؟ هنفضل ساكتين كده ولا ايه؟ مكرم بيه كل سلطاته ما قدرش يعمل حاجه. تفتكر احنا هنقدر يا خالد؟ احنا ممكن بقى نروح لحد تاني نديله 2000 جنيه ويخلصنا منها خالص. كل اللي قلته مجدي منه مبرر للاجرام اللي انت فيه. عايز اعرف اي حاجه تطمني عن بيه. كان نفسي ابيعك والله كده وابقى زباله، بس عارف ايه المشكله؟ ان انا جدع، هي دي مشكلتي. اسمع عني يا ابني، تفتكر سهل عليا تبقى بنتي مخطوفه وانا قاعد متكتف كده ومفيش في ايدي حاجه اعملها لها ولا حتى اطمن عليها؟ انت مش عارفه الناس دول مين، ممكن يعملوا فينا ايه. انا كل اللي اقدر اعمله اني اصفي كل حاجه هنا واخدك انتي وشبانه ونهرب.